دابا غادي نهضروا على لي زومومورفيزم دو جروب. غادي نديفينيو شنو هو هومومورفيزم ولا مورفيزم دو جروب. غادي ناخذوا سوا جي اي جي بريم دو جروب et f une application من G ل G'. On dit que f est un homomorphisme de groupe. Homomorphisme ou un morphisme de groupe si seulement si, quel que soit x, y appartient à G, elle a f ديال x, y égale à f de x fois f de y. هنايا G la loi ديالها هي point و G' la loi ديالها هي بوان نيش. دابا هاد لا روا اللي ما بين اكس و ايكغيك راه هي هاد لا روا ديال هادي، و لا روا ديال هنايا ما بين اف دو اكس و اف دو ايكغيك هاد البوان هذا راه ماشي هاد البوان هذا، هاد البوان ديال هذا ديال جي بريم. المهم ما ندوخكمش نشوف هذا الكور ديال سيدريس اكبر شيرشور في العالم ديال الالجبر، و سي بزوز استاذ انترناسيونال في الالجبر مجهد بزاف، احسن بروف قراني هو عليا اش كنخدم. مي نحاولوا عافاكم نبدلوا شويه هادي. عرفتي شنو ندير؟ ندير هنايا جي ايطوال وندير هنايا تي. هانتوما هنايا ما بين اكس و ايكغيك، غير باش ما تدوخوش الدراري غادي نسامبليفي. quel que soit x, y appartient à G, f x étoile y. Cette étoile هي la loi ديال G ديال l'ensemble de départ، وهنايا f de x مع f de y هي la loi ديال G prime. غادي نديرو تي بيناتهم. وواحد القضية، إلا كان f مورفيزم وإلا كان بيجيكتيف كنقولوا f est un isomorphisme. ولا كان عندنا g égale g prime، c'est-à-dire هاد f كتمشي من g ل g، راه كنقولوا f un endomorphisme. ولا كان l'endomorphisme زدنا ليه بيجيكتيف راه كيولي اوتومورفيزم. كيولي اوتومورفيزم. هاد لي زوزومورفيزم مهمين مزيان. من تيكونوا عندنا دو جروب باردون وبيناتهم واحد لي زومورفيزم، تنقدروا نيدونتيفيو داك الجروب، دوك لي دو جروب كيوليو عندهم لا ميم ستركتور. كيولي مثلا الا كان عندنا جي و جي بريم وبيناتهم واحد لي زومورفيزم، سيتادير ان مورفيزم اللي فيه هاد الخاصيه هادي، وبيجيكتيف يعني هاد جي بريم هذا يتين كوبي دو جي في ستركتور، كتكون عندهم نفس ستركتور. غادي نشوفوا هادشي اون ديتاي، غادي نخدموا عليه مزيان من بعد باش تفهموا كيفاش كنيدونتيفيو هاد لي سو جروب من بعد ان شاء الله الا بقينا في الحياه. غادي نشوفوا دي زيكزامبل ديال لي زومومورفيزم، وموراها غادي نسيتيو دوك الخصائص ديالهم، لي بروبريتي المهمين ديالهم. عندنا اف من ار ايطوال ل ار ايطوال، x associé la valeur absolue de x est un homomorphisme de groupe. هنايا الا لاحظتي معايا عطاك غير لونسومبل دو ديبار ولونسومبل داريفي وما عطاكش لا لوا، لان بين ار بريفي لزيرو راها جروب باش بالملتيبليكاسيون، لان هنايا حيدنا داك ليليمون اللي تيعطينا المشاكل اللي ما نقدروش نقسموا عليه. ار ايطوال est un groupe pour la multiplication. غادي نبينوها سي تري سامبل. عندنا اف ديال اكس فوا ايكغيك، لا نديرو بوان يعني ملتيبليكاسيون. باردون هنايا كتبت ايكغيك وما ديكلاريتوش. راكم كتعرفوا في لانفورماتيك مين كتبغي تدخل شي فاريابل خاصك ديكلاريها بعدا. غادي نكتب سوا اكس ايكغيك ابارتيان لار ايطوال. عندنا اف دو اكس بوان ايكغيك هي اكس فوا ايكغيك هي اكس فوا ايكغيك اللي هي اف دو اكس فوا اف دو ايكغيك. دونك اف est un
homomorphisme. كاين عاوتاني واحد الهومومورفيزم تريفيال، مثلا من اف غادا من جي لجي بريم، كل اليمون اكس اسوسينا ليه ليليمون نوتر ديال جي بريم، هذا راه هومومورفيزم، راه باينه. كاين عاوتاني واحد الهومومورفيزم هنايا ديال ديك في من زد لجي لان اسوسي ا على بويسونس ان، هذا حتى هو ايتا هومومورفيزم. غادي ناخدو سوا ان اي ام ابارتيان لزد، شنو خصنا نبينو؟ في ديال ان بلس ام بلا لوا ديال زد، هنايا زد ايت ان جروب بالنسبه لاديسيون، هي ا ام بلس ان، وهذه هي ا ام فوا ا ان اللي هي فيد ام فوا فيد ان. بينا بان في ديال ان بلس ام هي فيد ام فوا في دو ان، دونك في est un homomorphisme. وسمحوا لي الدراري ديما homomorphisme دو جروب، هنايا راه مازال كنخدم غير على لي جروب، داكشي علاش كنقول homomorphisme، ولكن من بعد راه خصنا نقولوا homomorphisme دو جروب ولا homomorphisme دانو باش خصنا نبريسيزيو. دونك اف est un homomorphisme دو جروب لان هادو راه دو جروب، وحتى هنايا في est un homomorphisme de groupe. غادي نسيتيو دابا لي بروبريتي ديال المورفيزم. غادي نهضر دابا على لي بروبريتي ديال المورفيزم، سوا اف من جي لجي بريم ان homomorphisme de groupe. هذا homomorphisme دو جروب يعني جي و جي بريم راه عندهم ستركتور ديال الجروب. هنايا ليليمون نوتر ديال جي هو او، و ليليمون نوتر ديال جي بريم هو او بريم. عندنا اف ديال او راه هي او بريم. وعندنا واحد القضيه، الا كان اش ايت ان سو جروب دو جي، الوغ اف دو اش ايت ان سو جروب دو جي بريم. واحد الكونسيكونس مهمه عندنا هنايا جي ايت ان سو جروب دو جي، هادشي امبليك بان اف دو جي ايت ان سو جروب دو جي بريم، و اف دو جي راه هو ليماج ديال اف ايت ان سو جروب دو جي بريم. عاوتاني عندنا واحد القضيه مهمه، هادو راه كنتو شفتوهم في التيرمينال غير كنعاودوهم. الا كان اش بريم ايت ان سو جروب دو جي بريم، الوغ اف موان ان اش بريم ليماج ريسيبروك راه ايت ان سو جروب دو جي. هنايا عندنا لو سانغلوتون او بريم ايت ان سو جروب تريفيال دو جي بريم، دونك اف موان ان ديال او بريم ايت ان سو جروب دو جي، وهذا هو الكاف طبعا ديال اف. وعندنا واحد القضيه مهمه، إلا بغينا نبينو اف اي انجيكتيف، si et seulement si الكير est réduit à l'élément neutre، لأن الهومومورفيزم راه هو لينيير. دونك داكشي من نرجس هاد القضية دي اف اي انجيكتيف كنبينو تو سامبلومون بأن الكير est réduit à l'élément neutre de G. هنايا كاينه واحد القضيه بان لا كومبوزي ديال دو هومومورفيزم الا كان اف من جي لجي بريم و جي من جي بريم لجي سكوند، راه لا كومبوزي ديالهم راه كتبقى هومومورفيزم. و الا كان اف ان ايزومورفيزم سيتادير هومومورفيزم و بيجيكتيف، راه اف موان زان ديالو راه تيبقى حتى هو ايزومورفيزم. هنايا ناخدو هاد ليكزامبل هذا، غادي نحسبو الكار و ليماج ديالو. هنايا اف عندنا غادي من ار ايطوال ار ايطوال اكس اسوسي لا فالور ابسولو دو اكس. هنايا قلنا ار ايطوال راه جروب بالنسبه لا ستركتور، بالنسبه لا لوا ملتيبليكاتيف، وهادي راه سي تري سامبل. كناخدو اكس و يغريك دو زيليمون من ار ايطوال، عندنا اف دو اكس بوان يغريك
هي x point y, x fois y, هي f de x fois f de y. Donc f est un homomorphisme de groupe. Allez, نحسبوا le cœur, x appartient au cœur, implique que f de x égale à 1, اللي هو l'élément neutre ديال R étoile. يعني la valeur absolue ديال x égale à 1. Donc x égale à plus ou moins 1. Ou là, on a plus 1 ou là moins 1, on va l'élément neutre. Donc là, l'équivalence est maintenant. Donc le cœur égale moins 1, 1. هنا لاحظتوا عندنا الكير لقينا ديفيرون ليليمون نوتر اللي هو هنايا واحد بالنسبه للار ايتوال. دونك اف ني با انجيكتيف. الا كان الكير ريدوي ليليمون نوتر راه اف اي انجيكتيف، ولا كان الكير ديفيرون ليليمون نوتر راه اف ني با انجيكتيف. وهنا عندنا راه كيلكو سوا اكس ابارتيان ار ايتوال لا فالور ابسولو ديال اكس راه ديما ستريكتومون سوبيريور ا زيرو. دونك ليماج ديال اف راه هي ار ايتوال بلس. دونك ديفيرون الار ايتوال اي بار كونسيكون راه اف ني با سورجيكتيف. ناخذ هذا ليكزومبل هذا تيتا ا من جي لجي اكس اسوسي ا بوان اكس بوان ا موان 1. قال لك بين هذا بين انه ايتان نوتومورفيزم، يعني ان اندومورفيزم خاصنا نبينوه اومومورفيزم، وراه غادي من جي لجي يعني اندومورفيزم، وخصنا نبينوه انجيكتيف او سورجيكتيف يعني بيجيكتيف باش نقولوا اوتومورفيزم. Bien sûr, G menu le point est un groupe où A appartient à G. Montrons tout d'abord que θA est un homomorphisme. Ou la endomorphisme, لأن غادي من G ل G. غناخدو soit X, Y appartient à G. عندنا θ A ديال x point y هي A point x point moins 1 هي A point x. هنايا غادي ندخلو A moins 1 و A y A moins 1. هنايا بحال دخلنا ليليمون نوتر ما درنا حتى حاجه، وهذه هي θ A de x fois θA de y. Donc θA est un endomorphisme. علاش؟ لأن غادي من جي لجي، هو homomorphisme وكيمشي من الجروب ديال الديبار هو الجروب ديال لاريفي. دابا خصنا نبينو بأن θA est injectif. Montrons que θA est injectif. غادي نبينو بأن الكير ديال θA هو l'élément neutre. غناخدو soit x appartient للكار ديال θA، هذا implique بأن A fois x fois A moins 1 est égal à نمشيها بشوية. x appartient للكار ديال θA، c'est-à-dire θA x égale à l'élément neutre اللي هو E. هذا هو A point x point A moins 1 égale à E. هنايا غادي نكومبوزي باش نحيد هاد انا الغرض ديالي خصنا نلقى اكس بانه كيساوي ليليمون نوتر. دونك من هاد الجهه هادي باش نطير هاد هادي غادي نكومبوزي ب ا موان 1. غادي ندير هنايا ا موان 1 وعاوتاني باش نحيد هاد ا موان 1 اللي هنايا غادي نكومبوزي ب ا. وقلنا شنو؟ هنايا كومبوزينا ب ا موان 1 وهنايا غادي نكومبوزي ب ا. عندي هنايا ا موان 1 بوان ا هي ليليمون نوتر، وهاد ا موان 1 بوان ا هي ليليمون نوتر. دونك x égale ا موان 1
EA هي A-1 point A اللي هي l'élément neutre. وهنا راه عندنا ليكيفالونس لأن عندنا ستركتور ديال الجروب. دونك الكيرف ديال تيتا A égal E. D'abord, واش θ A est surjectif. عندنا soit Y appartient à G. Donc il existe X. X شنو يكون هو A-1 YA appartient à G. وغادي نحسبوا ليماج ديال هذا θ A ديال X هي θ A ديال A-1 YA. واخا نعوضو هادي هنايا هي A-1 YA fois A-1 اللي هي Y. دونك كيل كو سوا Y appartient à G راه كاين واحد لونتيسيدون اللي هو A-1 YA appartient à G tel que θ AX égale à Y. Donc θ A est surjectif. بينا بأن θ A homomorphisme و θ A كيمشي من G حتى ل G. Par construction هما عاطينها لينا تيمشي من G ل G يعني endomorphisme ou injectif ou surjectif يعني bijectif. Endomorphisme اللي le plus bijectif يعني automorphisme.